مرحبا. وصلنا من بعد تخييم ليلة كاملة للصحراء، صحراء خور العديد، أجمل وأغرب صحراء ممكن أنت تشوفها. ليش الأجمل؟ هسه بدنا نشوف مع بعض، بس الأخطر ليش؟ زاد راح نشوف مع بعض. وين ممكن تشوف الصحراء وتلال الرمل والكثبان الرملية اللي وراي مقابلة للبحر. هالشيء هذا موجود بمكانين بالعالم، بصحراء موليبيا ودولة قطر فقط. نسيت، إذا أنت جديد عندي بالقناة لا تنسى تسوي لي لايك وسبسكرايب. يلا. اللقطات اللي كنت اشوفها بالافلام اول ما تطلع يركب السياره ويمسك طريق السفر ويوقف بحركه نسيت اسويها، تبع وقت ينزل من السياره يسوي هيك. انه تعبان ايه على السفر، ما احلى سفر. صار لنا تقريبا مسير يعني تقريبا 3/4 ساعه، وظلنا تقريبا نص ساعه او 3/4 ساعه اتوقع نوصل للمكان اللي رايحين. ناخذ شوي اغراض يعني يظل لوازم انه نخاف ننقطع هناك او ينزلنا شيء نكون جاهزين 100%. قبل ما نفوت على مكاننا بشاب يوتيوبر تعرفت عليه عن طريق اليوتيوب، جاي لي اول مره معانا يشارك الاجواء تبعنا، فحاليا قاعد نستناه يطلع معانا ونكمل طريقنا لجوا. الشاب اسمه نبيل. السلام عليكم، كيف اخباركم؟ ان شاء الله انتم كويسين. لين رمل قبل ما افوتهم يعني سبحان الله وقت جهزنا خلاص تنفوت نبلش نكتشف الصحراء سوا. نزل الضباب فجأة والله بدون مبالغة بدقيقتين تقريبا غطى ربع المساحة. والقادم أعظم، بس إن شاء الله لا، لأنه بدنا نطلع هاي الطعوس، نطلع الطعوس هذه كلها هناك. متعة خيالية ما حد يعرف طعمتها إلا اللي جرب إنه يسوق بالصحراء ويدخل بالرمل ويطلع اللي يسمونها طعوس، تلال الرمل هذه الكبيرة تطلعها بالسيارة. متعة. هذا الطعس أو التل اللي قلت لكم عليه عن جد لازم يكون وحدة من عجائب الدنيا، حتى إنه ما بمسافة رمل ما بينه وبين المي، على طول مي طعس. هذا هو الشيء اللي خلاني اني يعني اسافر المسافه هذه كلها اوصل اشوف المنظر هذا. عن جد سبحان الخالق. هذا مثل ما قلت لكم انه بس دولتين اللي موجود بيها الطبيعه هذا والمنظر الغريب هذا، اللي واحد منهم صحراء قطر. الصحراء وراك، البحر شلون شيء حلو. تلال والطعوس والبحر جد روعه. شوف المنظر ما أجمله من برا. واو، تكون حالك أنت بالصحراء هناك. يا سلام يا سلام. شلون السواقة بالبار؟ حبيبي نور. بشوف حتى هذه طبيعة، حتى هنا جمال الصحراء بنص هالكثبان الرملية. أنت بنص الصحراء هنا تحس بسعادة.
لسبيتلا مثل هذه الطعوس او التلال، مخصصينها بس يطلعون الشباب بالسيارات، يعني يسوون استعراض للسيارات شلون تطلع، يعني تحديات بين الشباب. بهذيك الايام كان يصير بيه حوادث كبيره، انه سياره تقلب، سيارات تحترق، ناس يعني الله يرحمها كانت بعد عدد كبير مات بالحوادث هذه. فبالاخير الشيء هذا يعني صار محور اهتمام للدولة هنا، فقالت انه اني لازم اسوي كنترول على الفعاليات هذه، فوزعت دوريات شرطة ومرور تنظم الفعاليات هذه، بحيث انه توقف عند الشباب عندك هذن ممنوعات، هذن مسموحات، حاول تسوي كذا وما لازم تسوي كذا، وسيارتك لازم تكون مجهزة. صار بيه تنظيم، تقدر انت تشوف الشباب اللي طالعة المنطقة هذه اللي سووا عليها كنترول او ضبطوا المكان بيه. الحمد لله ما صار بيه وفيات. فاليوم طبعا هي الفعالية هذه تصير كل يوم جمعة. حاولنا اليوم بما ان اليوم جمعة جينا نصور المكان، ضعنا بوسط الصحراء، ضعنا، ما بدنا نحاول نشوف طريق الرجعة حاليا. يكفي نريد نرجع لانه الشمس صارت حارة حيل، مع ان الدنيا شتاء ونحن بشهر واحد، بس شمس نار صارت، فلازم نرجع على المدينة. وان شاء الله تكون الاجواء هذه عجبتكم، لانه حاس بيها متعة كبيرة الصحراء والتخييم والاجواء هذه. بيشي لفت نظري بطريق الرجعة واحنا طالعين من الصحراء، برج تغطية. تخيل لهالناس اللي مهتمة انه يكون بشبكة بنص الصحراء. احيانا نطلع مناطق عادية يعني، بس تطلع شوي برا المدينة خلاص انقطعت عنك الشبكة. هنا حاط لك شبكة بنص الصحراء. يا سلام يا سلام. هذه الخيام اول ما تفوت حاط لك هنا شركة جيب ودوج وشركة لاند روفر، حاطة سيارات للتجربة. انت بدك تجربها، تعال جرب سيارتنا بنص الصحراء، شوف شلون على الصحراء، تجربة مجانية، فوت حتى لو ما اشتريت. حاس حالي قاعد اسوي دعاية للجيب، صح؟ يس. للأسف خلص الفيديو هين، خلصت رحلتنا وخلص مشوارنا الحلو، ويا رب يكون عجبكم الفيديو. أتمنى ما تضيع الصحراء أنت إذا عندك إياها ببلدك، لأنه أجواءها جدا جميلة روعة. نصيحتي للشباب اللي عندها هواية تطلع بيها للصحراء، تروح سواء تلعب بدراجات ولا بسيارات، انتبه انتبه انتبه، خليك حريص على نفسك، خلي أقلها عائلتك بين عيونك أنت وقت تطلع تروح تتسلى وتلعب وتروح تغير جو. أي نعم حلو وتستمتع، وأني واحدة من الناس اللي جربتها، يعني تكون بقمة سعادتك وأنت قاعد تجرب هالشيء الحلو هذا. لكن دائما انتبه، ودائما خلي براسك أنه أنت وراك عائلة، وراك ناس تستناك وتستنى جيتك وشوفتك. وأحبكم جدا قد هالصحراء هذه كلها. والسلام.